عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما إلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما بينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل المكسرات، وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة 2 سنين، وفيكم تحصلوا عليها ب 52000 ليرة. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها 48000، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها على كذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكن وقت وفيكن تستعملوها أنتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب 48000 بتوصل لعندكن free delivery وين ما كنتوا بلبنان. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كتير بنتعذب تنعمل brushing، بس مع Styler Pro صارت شغلة كتير هينة. Styler Pro مزود بفرشاية وسيلاندر بيبرم تيسهل علينا عملية التمليس. في 3 درجات حرارة بنحطها حسب الحرارة يلي بنرتاح فيها وحسب سماكة شعرنا أكيد، وبوقت قصير بنقدر نعمل brushing، وأهم شيء إنه فينا نعمله لحالنا من دون أي مساعدة، وما بقى في لزوم نتنقل ونروح على صالونات التجميل. وبيجي مع Styler Pro مشط وساك لنضبه وناخده معنا محل ما بدنا. Styler Pro فيكن تحصلوا عليه ب 72000 ليرة، ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكن وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Mini Max Deluxe الجديدة هي chargeur من السويد بشرج كل الأجهزة الخليوية على أنواعها وكل أجهزة الكمبيوتر. قوتها بتدور السيارة إذا كنا مقطوعين، وحتى لو كانت السيارة ما فيها بطارية نهائياً. بتدور الموتو، اليخت، وحتى كاميون ديزل يلي بيطلب طاقة هائلة هي قادرة إنه تدوره. كما فيها تشرج 3 أجهزة بنفس الوقت. مزودة ب flashlight عند الحاجة. حجمها صغير بحجم ال cellphone، ومعها شنطة كتير متينة تنحافظ عليها ونخليها معنا بالسيارة. مش موجودة الأصلية إلا عنا ومكفولة لمدة سنة. أما الأكسسوارات فهن مكفولين مدى الحياة حتى لو انكسروا. فيكن تحصلوا عليها ب 108000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلاً، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من البوليبرولان وبتحصلوا عليه ب35 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex cream لأنه طبيعي 100%. Reflex cream فيكم تحصلوا عليه ب68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A و E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهيك لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب38000 بس، اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.